الدين ما في أبسط منه، ما في أبسط مما يريده الله. يريد علاقة معه سليمة، ما تعظم معه ولا تحب معه أي شيء، ولو ابنك، ولو زوجتك، لو أبوك، لو الخادم، لو السيارة، لو أي حاجة. هذا عدم الشرك، عدم الشرك في الحب والتعظيم. في أبسط من كذا؟ الدلائل كلها في القرآن موجودة. الثاني، هذه العلاقة مع الله لازم تكون كذا، خط أحمر. اللي يشرك بالله في الحب والتعظيم هلك. تشرك بالله صنما أو كوكبا أو حجارة أو روثا في ناس، أو بقرا أو نارا أو شيئا. ربنا قال شيئا. تشرك في الحب مثلا، أنا أحب أشوف، إذا مؤمن أشوف أحب شيء لله من محمد، أحب إلى الله من ولدي، لازم أنا أحبه أكثر من ولدي، وإلا ما في إيمان. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه، لأن الله أحبه، والله أعطاه أن يكون هو رحمة للعالمين. انظر ماذا أعطاه، رحمة للعالمين. يعني الأم عندها رحمة لأولادها، أولادها كم؟ نقول 10. رحمة محتوية 10، صح ولا لا؟ هذه أم 10 محتوية رحمتها 10 دول. أولاد الجيران ما في احتواء يعني، لكن في مشكلة على هذول، طرد، هذا احتواء. ولعن الآخرين، طردهم. لما يقول لك عن الرسول صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، يعني محتوي العالمين، إنسا وجنا، أي أحد خلقه الله. الله رب العالمين، صح؟ الرحمة موجودة كمان، هو رحمة للعالمين، معناته محتوي العالم بالرحمة أكثر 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 مما محتويته أي أم بأبنائها. الغزال تحتوي أبنائها، الأسد يحتوي أبنائه، الإنسان